مع نهاية هذا الفيديو راح نعرف ما أهمية فيتامين دي، ما هي الأمراض التي يحمينا منها فيتامين دي، وما هي الأمراض التي قد نصاب بها إذا تناولنا كمية كبيرة ومفرطة من هذا الفيتامين. ابقوا معنا. فيتامين دي هو فيتامين يذوب في الدهن. هذا الفيتامين موجود في القليل من الأغذية بشكل طبيعي، بالمقابل يتم إضافته أثناء التصنيع لبعض الأغذية الأخرى. أيضا فيتامين دي يتم تصنيعه في الجلد عندما يتم التعرض لأشعة الشمس. أشعة فوق بنفسجية الموجودة ضمن أشعة الشمس تقوم بتحفيز تصنيع هذا الفيتامين في الجلد. فيتامين دي ضروري لامتصاص الكالسيوم في الأمعاء. أيضا هذا الفيتامين يلعب دور أساسي في الحفاظ على مستويات طبيعية وكافية من الكالسيوم والفوسفات في الدم بشكل يحافظ على سلامة العظام، على نموها، على تكونها. بدون حصول الشخص على كمية كافية من فيتامين دي راح يصير في عنده مشاكل في العظام راح تكون ضعيفة وهشة. نقص فيتامين دي بيؤدي لإصابة الأطفال بالكساح. أما نقص فيتامين دي عند البالغين فبيؤدي لحالة اسمها تلين العظام. أدوار فيتامين دي في الجسم متعددة وليست مقتصرة على الكالسيوم وصحة العظام. فيتامين دي بيلعب دور أساسي في نمو الخلايا، في جهاز المناعة، في تخفيف الالتهاب. أيضا نقص فيتامين دي بزيد خطر مرض هشاشة العظام. في هذا المرض العظام بتصير ضعيفة وأكثر قابلية وعرضة للكسر. طبعا فيتامين دي زي ما حكينا بيلعب دور أساسي في امتصاص الكالسيوم، فلما يكون في نقص في هذا الفيتامين الجسم راح يكون أكثر عرضة إنه يمتص كمية أقل من الكالسيوم، وبالتالي إصابته بمرض هشاشة العظام. فيتامين دي بيلعب دور أساسي في الوقاية من بعض أنواع السرطان. دراسات المخبرية بتظهر أنه فيتامين دي بيلعب دور في الوقاية من سرطان القولون، سرطان البروستات، وسرطان الثدي. كم نحتاج من فيتامين دي يوميا؟ مؤسسة الطب في الولايات المتحدة الأمريكية توصي بأن يحصل الشخص من الغذاء يوميا على 600 وحدة دولية من فيتامين دي لأي شخص عمره يتراوح من عام إلى 70 عام. الأشخاص اللي فوق 70 عام يوصى أن يحصلوا على 800 وحدة دولية من فيتامين دي لتحسين صحة العظام. مع هيك كما يقال ما زاد عن حده انقلب إلى ضده. زيادة مأخوذ الشخص من فيتامين دي أكثر من الحد الطبيعي أو أكثر من الحد اللي بيحتاجه قد تؤدي إلى مضاعفات، منها فقدان الوزن، فقدان الشهية، عدم انتظام دقات القلب. أيضا إذا استمر هذا الموضوع قد يحدث ارتفاع في مستويات الكالسيوم في الدم. هذا يؤثر على تركيز الكالسيوم في الأنسجة وقد يقود إلى إحداث ضرر في الأوعية الدموية، في القلب، وحتى في الكلى. أفضل طريقة أو بكلمة أصح الطريقة الوحيدة لمعرفة إذا كان الشخص يعاني من نقص فيتامين دي هي مراجعة الطبيب وعمل فحص في المختبر. في المختبر يتم قياس مستوى مركب اسمه 25 هيدروكسي فيتامين دي في الدم. الآن إذا كان المستوى هذا المركب من 20 نانوغرام لكل مليلتر إلى 50 نانوغرام لكل مليلتر، فهذا يعني أنه الشخص لديه كفايته من فيتامين دي. يعني إذا كان مستوى هذه المادة أقل من 12 نانوغرام لكل مليلتر، فهذا يعني أنه عنده نقص في فيتامين دي. إذا كان الشخص في عنده نقص في فيتامين دي راح يكون في عنده خيارات بناء على استشارة الطبيب. أولى هذه الخيارات محاولة تحسين كمية فيتامين دي اللي بحصل عليها عن طريق الغذاء. طبعا زي ما حكينا مشكلة إنه فيتامين دي موجود في عدد قليل من الأغذية بشكل طبيعي. من هاي الأغذية الأسماك الزيتية مثل السلمون، السردين، الماكريل، اللحوم الحمراء، الكبد، صفار البيض، وبعض الأغذية المدعمة اللي بيتم إضافة فيتامين دي إليها خلال التصنيع مثل حبوب الإفطار اللي بيكون إضافة لها هذا الفيتامين. الطريقة الثانية للحصول على فيتامين دي هي زيادة التعرض لأشعة الشمس. هذه طريقة جيدة لكن في بعض الأحيان قد لا تكون عملية. قد يكون الشخص غير قادر على الخروج خارج
البيت. قد يكون الشخص يعيش في بيئة حارة، تكون الشمس ساطعة وساخنة، قد يؤدي تعرض لأشعة الشمس إلى زيادة خطر ضربة الشمس أو زيادة خطر الإصابة بسرطان الجلد. قد يكون الشخص يعيش في بيئة تغيب عنها أشعة الشمس معظم ساعات النهار، لذلك هذه الطريقة لها صعوباتها ولها محاذيرها. الطريقة الثالثة للحصول على فيتامين دي هي عبر المكملات الغذائية، والتي تعطى بناء على استشارة الطبيب. المكملات الغذائية تكون تحتوي على كمية كبيرة من فيتامين دي، بعضها يحتوي على 50,000 وحدة دورية في الحبة الواحدة، بعضها على 5,000، بعضها على 400. يصفها الطبيب للشخص، وعادة ما يوصى بأخذها بعد تناول وجبة دسمة، وجبة تحتوي على شيء من الدهون، مما يساعد على امتصاص هذا الفيتامين من المكمل الغذائي. يستمر الشخص على هذه المكملات وفقا لإرشادات الطبيب، مثلا لمدة 3 شهور، حبة كل أسبوع. بعد انقضاء هذه الفترة يراجع الطبيب مرة أخرى الذي يعيد الفحص ويتأكد هل ارتفع مستوى فيتامين دي إلى الحد الطبيعي. إذا ارتفع للحد الطبيعي عندها يوقف هذا المكمل، ويستمر الشخص على نمط معين، مثلا يزيد من تعرضه لأشعة الشمس بشكل صحي وبدون مبالغة، يزيد تناول الأغذية التي تحتوي على فيتامين دي. أيضا قد يخفض له الطبيب المكمل الغذائي إلى جرعة مثلا يومية، مثلا تكون 400 وحدة دورية، ويستمر عليها بشكل دائم. على جميع الأحوال هذه المكملات يجب أن لا تؤخذ إلا بناء على استشارة الطبيب، لأن ارتفاع فيتامين دي في الجسم أكثر من الحد الطبيعي له مضاعفات خطيرة، قلنا أنها قد تصل إلى حدوث أضرار في الأوعية الدموية، القلب وحتى الكلى. ختاما أنا بدي أطلب طلب، وأنا عارف أنت أخرت فيه لأنه هي الحلقة الرابعة. طلبي هو أنه تشتركوا معنا في قناة الرازي شو، اعملوا سبسكرايب، اعملوا لايك للفيديو، اعملوا شير له لأصدقائكم معارفكم. أيضا إذا عندكم أي أسئلة أو استفسارات اكتبوا لنا إياها في التعليقات. إذا عندكم أي مواضيع حابين نغطيها كمان اكتبوا لنا إياها، وحنغطيها في الحلقات القادمة.